Salam alaikum. عندي لكم la présentation اليوم ديال متين commerce logiciel destiné le territoire marocain. Bien sûr كاين متين commerce international اللي غادي يكون في d'autres vidéos ان شاء الله destiné la France, l'Espagne ou les États-Unis. Donc متين commerce معمول les supermarchés et tout type de commerce, magasins, drogueries, etc. هاد la partie هادي donc ما فيهاش la facturation, c'est-à-dire فيها هي vraiment la partie supermarché, vente, caisse. Alors, chaque utilisateur تيكون عنده واحد le mot de passe, donc تيضرب le mot de passe ديالو وكل utilisateur عنده les rôles ديالو. donc إلا جينا هنايا l'interface utilisateur بعداك أول حاجة اللي خصكم تعرفوا بأنه l'ergonomie ديال le logiciel a été étudié باش يكون واحد الخدمة très facile l'utilisateur. C'est-à-dire déjà هاد لي راكورسي اللي تشوفوا هنايا تيمكن لي نخدم بهم تقريبا 70% ديال الخدمه ديالي اللي في اللوجيسيال كامل. من بعد بيان سور عندي لو منيو دو غوش اللي فيه توت لي اوبسيون اللي يمكن لي بعد نمشي بالديتاي فيهم باش نخدم بواحد الطريقه بلو بوينتو. دونك الوغ اين شفنا في لا بارتي يوتيليزاتور كل يوتيليزاتور تيمكن لي بحال دابا انا لو كيسيي في لا جيستيون دو دروا ديالو نعطيه داكشي اللي بغيت يشوف وداكشي اللي ما بغيتوش يشوف. بحال دابا لو كيسيي تنعطيه غير لا كيس، الشيء الاخر كله نديكوشي، و لادمينستراتور تنعطيلو تو لي دروا ديسپونيبل. دونك دابا غادي نوريكم طريقه العمل باش نديرو واحد لو ريزومي في هاد لا فيديو. غادي تكون سو فورم دو ريزومي باش نعرفو اون دياغونال لي زوتي كاملين لي ديسپونيبل في اللوجيسيال ديال ماتين. دونك اول حاجه فاش نجي نخدم خصني نكريي لي زارتيكل ديالي. دونك هنا كي تلاحظوا معايا في لا بارتي راكورسي عندي لي برودوي اللي يمكن لي نزيد من هنا، لي زاشا دونك مور ما كرييت هذاك لو برودوي خصني نشريه، لو سويفي جلوبال باش نشوف ديك البرودوي واش تباع ولا ما تباعش، و لا فونت كاس. دونك هنايا غادي ناجوتي ان ارتيكل تيمكن لي نبرك ديريكتومون على لو بوطون اجوتي ارتيكل باش ناجوتي. هنا باغ اكزومبل غادي نزيد كاسرول type B par exemple. La quantité minimum ديالها de la 5, quantité maximum 80, ou le prix de vente غادي ندير له 350 dirhams. Le code article يمكن لي نخلي le code article اللي تعطى لي يمكن لي نبدلو bien sûr, sachant que les fiches articles عندنا تيجيريو les articles chinois, c'est-à-dire كاينين les articles chinois بحال les déodorants Dove ou d'autres articles تيجيونا اليوم بان كود وغدا تيجيو بكود اخر. دونك تيمكننا لا فيش ارتيكل تتجيريو من هذا لو بوطون هذا اوتوماتيكمون. عندنا لي ماتريكول اونفون، دونك ان فيش اون فيش ارتيكل يكونوا فيها ان كود ابار ولا بليزيور كود ابار. فوالا دونك هاد لو كود ارتيكل تنعزلو لا كاتيجوري ديالو. دونك في لا كاتيجوري كويزين تيمكن لي نعطيلو اون فوتو انا بغيت بواحد الطريقه تري رابيد. بحال دابا نجي هنايا نعطيولو هاد ليماج هادي نديرو غير هكا كوبيي ليماج، تنجيو هنا تنديرو كولي و تن اونجستري لارتيكل ديالي. فوالا فاش نكريو لي زارتيكل شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشريو هادوك لي زارتيكل. الوغ باش تنشريوهم غادي نديرو ان بون دو ريسيبسيون عند لو فورنيسور ديالنا. دونك تنديرو اجوتي بون دو ريسيبسيون. لو فورنيسور صيفط لنا السلعه وصلت لنا تيكون فيها ان بون دو ريسيبسيون، تندير فيها لو بون دو ريسيبسيون باغ اكزومبل la date فوقاش j'ai réceptionné les produits. Le fournisseur هنايا تندير لو فورنيسور اللي صيفط لي داك لو برودوي. انا ما كانش لو فورنيسور يمكن اجوتي هذاك لو فورنيسور. كي تلاحظوا معايا طريقه العمل هي فريمون تري ارغونوميك و تري سامبل. هذاك لو كود ارتيكل هو 7، دونك يمكن لي نجي هنايا ونضربو نيشان بالليكتور كود ابار. دونك طق تيطلع لي دونك كاسرول تيب بي، تيبقى لي هي لا كونتيتي و لو بري داشا اللي ندخل، و تيمكن لي ندخلو بواحد الطريقه اخرى اللي هنايا سيليكسيون ارتيكل. دونك تنجي هنايا تندير كاسرول تيب بي تندوز اليمين، تيمكن لي نعزل دوطخ زارتيكل هنايا الا بغيت وندوزو مع اليمين. من بعد فاش تنبرك على اوكي تيبدا يطلب مني شحال لا كونتيتي اللي شريتي في هذا لو بون دو ريسيبسيون. دونك هنايا باغ اكزومبل شريت 50 كاسرول اوكي. الوغ يمكن لي نزيد لا دات دو بيرامبسيون الا كان لو برودوي فيه اون دات دو بيرامبسيون. دونك هنا لي كاسرول ما فيهمش دونك جو مي ريان دو تو. شاريهم 200 درهم البري داشا، تنبرك على اونتري تعطيني لو توتال ديال لو بون دو ريسيبسيون، ومن بعد تنبرك على اونغي.
Bien évidemment, من ناحية هاد لو بايمون ديال هاد لو فورنيسور تيمكنني نعزل لو مود دو بايمون باش خلصتو ولا ندوزو اون كريدي اذا كان لو فورنيسور مازال ما تخلصش في هاد لو بون دو ريسبسيون. تنبرك على اوكي اوكي. الوغ هنايا من بعد ما دخلناه في لو بون دو ريسبسيون تيمكننا نمشيو للستوك. دونك لاحظوا معايا مازال انا خدام غير في هاد لي بوطون راكورسي اللي هنايا مازال ما دخلتش كاع لو منيو دو غوش. الا مشيت لبوطون ستوك تيعطيني l'état de stock global ديال المحل ديالي. دونك هنايا لي كاسرول دو تيب بي عندنا 50 في لا كونتيتي توتال. لو بري دو فونت unitaire hors taxe ها هو الثمن ديالو. لو توتال بري hors taxe ها هو لو بري داشا ها هو. اي لو توتال بري دو فونت hors taxe. وهنا تيمكن نشوفو الديتاي باش نشوفو لا كونتيتي وفوقاش دخلنا داك لو برودوي واين ديبو دخلناه واين فورنيسور شريناه والنيميرو دو بون دو ريسبسيون. دونك هنايا تيمكننا نديرو بليزيور فيلتر. تيمكننا نقلبو باغ ديبو شحال عندي د لا كونتيتي في هاد الديبو في المغازان اكسيتيرا. يمكن لي نشوف باغ كاتيجوري بحال دابا لا كاتيجوري امبريمونط لا كاتيجوري كويزينا شنو فيها اكسيتيرا باغ كود ارتيكل اكسيتيرا. دونك تيمكن لي نتحكم ونشوف ونراقب شنو عندي في الستوك ديالي بهاد لي فيلتر هادو اللي هنايا لتحت بطريقه سهله. الوغ مور ما دخلنا هاد لو برودوي شنو دابا خصنا نديرو تيمكننا نبيعوه. دونك الا مشينا للكاس لا كاس اللي هي دونك تتمشي مع اي ايكران سواء كان 15 بوس 12 بوس 10 بوس 11 بوس تيمشي مع لي زيكران كاملين 42 بوس ما كاين حتى شي مشكل. دونك هو تيتادابتا اوتوماتيكمون نيمبورط كيل ايكران من 7 بوس وحنا طالعين. دونك هنايا اوتوماتيكمون هاد لو برودوي تنضربو بالكود بارتي يطلع. دونك هو كاسرول تيب بي تيمكن ندير معاه دوطخ برودوي الا بغيت وتمكننا ندوزو لو تيكي. دونك في لا فونت ديال لو تيكي تيمكن لي ندير بليزيور مود دو بايمون. بحال دابا هاد السيد هذا بغا يخلص 500 درهم شيك وشي لاخر اسبيس. دونك با دو بروبليم تنبرك على شيك تندير هنا لو مونطون لي بغا ا سافوار 500 تنفاليدي تيطلب مني لو نيميرو تشيك تنقول لا دات فوقاش خصني ندفع لو شيك لو 19 حيت كاين واحد لو رابيل ديال لي شيك فوقاش خصهم يتدفعوا. تنبرك على اوكي. دونك تلاحظوا معايا بانه تزادت 500 درهم. دونك مازال ريست بي 490 درهم بغا يخلصها اسبيس ندوز انا اسبيس تندير اوكي. دونك لا فونت دازت. من ناحيه لاكاس غادي نشوفوا لي زوبسيون اللي عندنا في لاكاس ديال لي فوندوز. لي فوندوز تيمكن لهم يديروا لا ميز اون اتونت دو تيكي. بحال دابا جا ان كليون عمرنا له لو بانيي ديالو فوالا دونك يا با دو بروبليم شويه قالنا نسيت واحد لو برودوي ما نشريه دونك تيمكن نديرو اون اتونت. وتيمكننا نديرو لا ميز اون اتونت لان نومبر إليميتي دو كليون. كنا نديرو لا ميز اون اتونت 5 6 7 لي كليون ما كاين حتى شي مشكل. دونك دابا يمكننا ندوزو ان اوتر كليون جاو تقدم عندي لي كاسرول. دونك غادي ندوز التيكي ديالو 350 اوكي. دونك تيت امبريم التيكي الله يعاون رجع يمكن لي ندوز ان اوتر تيكي عاوتاني فوالا ما كاين حتى شي مشكل. خلصني بالكارت بانكير اوكي الله يعاون. دونك رجع عندي هذاك لو كليون اللي كنسى داك لو برودوي تندير ريبريز تيطلع لي هنايا لو تيكي ديالو تندير فاليدي زاد هذاك لو برودوي اللي نسى فوالا دونك وتندوز لا فونت ديالو. الوغ من ناحيه لو برودوي تيمكننا نديرو دي ريميز. بحال دابا يمكننا attribuer une remise sur article, une remise globale. La partie remise, ça تكون sécurisée par un mot de passe manager. Donc, on a déjà un mot de passe. Donc, il y a 10% de remise fait l'article. Donc, il y a bien sûr la remise sur le ticket global. Je peux aussi modifier le prix carrément. Donc, le mot de passe manager, donc, il y a le nouveau prix de l'article directement. Donc, alors, les bons d'avoir, il a رجع un client une semaine plus tard. غادي نشوفوا بعداك واحد القضيه سي كو الامتياز الكبير ديال هذا اللوجيسيال سي كو نتوما فاش تشريو لو برودوي ديالكم لو ستوك ديما غادي يعطيكم شحال عندك ديك لي كاسرول وبشحال مشريين. غنعطيكم واحد ليكزومبل. بحال دابا الا مشينا لا باز ارتيكل وحلينا هاد لا كاسرول. هاد لا كاسرول تشرات جوج المرات مع عند دو فورنيسور ديفيرون. الوغ دونك هنايا مشريه هذه هي مره واحده. دونك غادي نعاود نمشيو نشريوها مره واحده اخرى. دونك هنايا كي تلاحظوا معايا مشريه لو 15 4 ب 120 درهم.
عند لو فورنيسور اسماعيل كود ارتيكل 6 غادي نعاود نمشي نشريها من عند ان اوتر فورنيسور دونك ندير اجوتي بون دو ريسبسيون غادي نشري 50 حبه ولكن هاد الخطره في البري داشا غادي نشريهم ب 80 درهم عطاهم لي بروموسيون يمكن لي نشريهم عند نفس الفورنيسور ولا من ان اوتر فورنيسور دونك انا نشريهم عند ان اوتر فورنيسور باش يبان لنا ليكزومبل مزيان وغادي ندخلهم للديبو 1 فوالا مخلصين اوكي الوغ دونك دابا هنا الا مشينا لافيش ارتيكل ديالنا ديال لي كاسرول شنو غادي يكون عندنا في لا جيستيون دو ستوك ديالها غادي تلاحظوا معايا بانني عندي 9 في لا كونتيتي مشرين 120 درهم و50 في لا كونتيتي مشرين 80 درهم وهنايا عندي لوردر دو فونت سيتادير هنا تنقول له اين وحده تقطع اين ستوك تقطع فاش دوز اون فونت في لا كيس دابا هذه اللي تنقطعوا هاد البون دو ريسبسيون اللي مشرين 120 درهم دونك هانتوما لاحظوا معايا انا خرجت دابا مشيت دوز اون فونت ديال لارتيكل 6 اللي هو كاسرول راني بعت وحده دونك كانوا عندي 9 غيبقاو عندي 8 من لو ستوك اللي مشري 120 درهم ستوك 8 دابا الا بدلت لوردر دو فونت طلعت هاد لو بون دو ريسبسيون شنو تنقول ليه لا غادي تبدا تبيع ليا دابا من ستوك اللي مشري ب 80 درهم هاد لوبسيون هادي جد مهمه علاش حيت تعطيكم الامتياز انكم ديروا دي بروموسيون تعاملوا مع دي ريفوندور تبيعوا وتتعرفوا اكزاكتومون لو ستوك ديالكم شحال فيه من هذا المنتوج وشحال مشري ومن هذا المنتوج شحال مشري واخا يكون نفس المنتوج دابا انا دوزت كي تلاحظوا معايا لوردر نيميرو 1 لو برودوي اللي مشري دونك لي كاسرول اللي مشريين 80 درهم هما اللي تقطعوا باش يتباعوا دابا انا مشيت لا كيس برينسيبال ودوزت لارتيكل 6 ندوزو باغ اكزومبل جوج المرات غادي تقطع اوتوماتيكمون لو بون اللي في لوردر نيميرو 1 فوالا دونك دابا انا مشيت لارتيكل كاسرول l'ordre اللي في numéro 1 هو 48 et automatiquement فاش يتقاد لنا هذا اللي في l'ordre 1 automatiquement غادي يدوز لهذا فاش يتسالى هو تعطيكم واحد لو جونغلاج تلعبوه دو مانيير ليبر الوغ من ناحيه لافوار وكذلك لو كليون اللي تقدم عندي هذا الارتيكل وبعثوا له من ستوك ديال 80 درهم دازت سيمانه من بعد ولا شهر من بعد ولا شهرين من بعد جا بغا يبدلو ولا جا بغا يرجعوا ليا غادي فاش غادي ناخذوا من عنده نعطيلو ان رومبورسمون نعطيلو ان بون دافوار غادي يرجع لو ستوك باش كان مشري سيتادير ب 80 درهم بحال دابا لو روتور ديال لو رومبورسمون تندير ان رابيل تيكي بيان سور بروتيجي بار باس ماناجر دونك انا ما عنديش المود باس ماناجر غادي نبرك على اوكي دونك هنا فاش غادي نرجع لو تيكي ديالي لو تيكي فيه ان كود ابار دونك انا هي تندوز لو تيكي في الليكتور الكود ابار تيطلع لي اوتوماتيكمون لو تيكي دونك انا نديرو بالمانيوال بحال دابا غادي نرجع لي لو كليون لو تيكي بغا يرجع اون كاسرول دونك انا غادي دوز هنايا لو برودوي اللي بغا يرجع ويبرك على فاليدي دونك فاش يبرك على فاليدي ويبرك على اوكي هنا تنطلبوا منه شنو بغا واش يعطي ان بون دافوار ولا ما يعطيش ان بون دافوار يعطي ان رومبورسمون الا برك على ان بون دافوار اوتوماتيكمون تيتامبريما لو بون دافوار اللي هو عباره على هاد التيكيه هادي فوالا دونك ان تيكي اكزومبل تيكون فيه لو مونطون ديال لافوار فوقاش تعطى لو نيميرو دافوار ودونك هاد لو بون دافوار تيخلي عنده بحال السيستيم ديال المرجان اللي تيمكن له يستعملو من بعد فوق ما بغا فاش يبغي يستعملو دونك اوتوماتيكمون تيجي بحال دابا عنده 200 درهم وكانت عنده 200 درهم في المونطون دافوار تيجي تيبرك على افوار هنايا تيدير لو مونطون وهنا تيطلب منه لو تيكي دافوار دونك هنايا تندوزو في الليكتور كود دافوار الا كان بصح هذاك لو كود دافوار عندنا في لو سيستيم وكان بوزيتيف تيدوزو تيقطع له لا فونت ديالو لا جيستيون ديال لي بون دافوار تيمكننا نراقبوها هنايا في لا بارتي فونت كونت افوار دونك هنا تنشوفوا شحال من مونطون دافوار عطينا مع لي ديتاي ديالو دونك هنايا بحال دابا هاد لافوار سورتي تعطى لو تيكي 18 لو ديتاي ديالو كانوا فيه لو برودوي ماتريكول 6 كاسرول في لا كونتيتي 1 و كنا نراقبوا لا كونسوماسيون ديالو دونك مازال ما تكونسوماش وهنا تعطينا لو مونطون جلوبال ديال لي زافوار اللي تعطاو في المحل ديالنا دونك لو مونطون جلوبال تعطات 1880 درهم مازال حتى واحد ما جا استعمل لو بون دافوار ديالو دونك مازال لو ريست 1880 درهم مازال يمكن له يستعمل لي زافوار ديالو فوالا دونك باش نكملوا من ناحيه لي زارتيكل الا رجعنا لي زارتيكل
ديالنا كي تلاحظوا معنا كل فيش ارتيكل فيها اون اوبسيون بالانس الا كان هذاك المنتوج تيتوزن بحال الخضره اللحم اكسيتيرا دونك هنايا تنأكتيفيو لو مود بالانس. وكي تلاحظوا معنا عندنا هنايا لو سيت اي كوميرس اللي غادي نشوفوه في فيديو واحد اخر هي باش نعطيكم الملخص ديال لو سيت اي كوميرس. سي كو تيمكن لكم تسانكرونيزيو اي منتوج دخلتوه في لو لوجيسيال هنايا عندكم ديال ماتين يطلع ديريكتومون عندكم في لو سيت اي كوميرس ويبان لي كليون اللي يمكن لهم ديك الساعات يشريوها ديريكتومون من لو سيت اي كوميرس ديالكم. دونك il suffit juste de cocher هادي ونمركو على enregistrer باش تتم واحد لا سانكرونيزاسيون en temps réel. La même chose pour les catégories. Donc هنايا تدوز لا سانكرونيزاسيون بلي فوتو ديال لي برودوي. دونك هنايا لو برودوي تيمكن نديرو له بليزيور فوتو لو سيت اي كوميرس دونك بطريقه سهله. لي بوطون راكورسي دابا هاد لو بوطون هاد البرودوي هذا بغيتو يخرج لي في لو راكورسي 1 في لاكيس. دونك هنايا رجعنا لاكيس هنايا كاس تلاحظوا معايا هنايا تيمكننا نزيدو دي بوطون راكورسي باش نبركو عليه تيمكننا نعزلو شنو هما لي برودوي اللي بغيناهم يبانوا لنا بهذا البوطون راكورسي. سيتادير لي برودوي اللي ما تنبغيوش نبقاو ندوزوهم بالكود ابار بزاف اللي تيتمشاو لنا بزاف تيمكننا نسجلوهم في هاد لي بوطون راكورسي. خلاص انا هذا البوطون باش تحلوا لو تيروار. فوالا دونك دابا حنا درنا واحد لو باركور ديال ندخلوا لارتيكل نشريو لارتيكل نبيعوا لارتيكل. يمكننا دابا نشوفوا لي فونت اللي تداروا عندنا في لو لوجيسيال في لا فونت جلوبال. دونك لا فونت جلوبال تعطينا لي تيكي اللي تعطاو لي زافوار اللي تعطاو شكون اللي عطاهم لو فوندور اللي دار ديك لا ترانزاكسيون. بحال دابا التيكي تنشوفوا لي مويان دو بايمون اللي دازو عنده. بحال دابا قبيله دوزنا واحد لو تيكي اللي كانوا فيه بليزيور مود دو بايمون غادي نرجعوا ليه. فوالا دونك هذا دوزناه بالشيك numéro de chèque فوقاش خصنا ندفعوا الشيك ودوزنا لو ريست بليسبيس. دونك عندنا لو ديتاي ديالو لو بايمون لو ديتاي ديال لو بايمون. عندنا لو ديتاي اوسي ديال لي برودوي اللي دازو في ديك لو تيكي. وهنا دونك عندنا لي فيلتر يمكننا نشوفوا لو شيفر دافير ديالنا بار بيريود بار دات اونتر دو دات بار فورنيسور اكسيتيرا. يمكننا نشوفوا هنايا يمكننا نقلبوا على ان ارتيكل بالضبط. بحال دابا بغيت لارتيكل لو تيكي 11 نشوف شنو فيه ولا ان اوتر تيكي. بحال دابا نشوفوا تو لي تيكي تيكي 28 باغ اكزومبل تيكي 28. فوالا لو تيكي 28 يمكنني نخرج ان تيكي بالديتاي باش نقدر نشوف الا كان فيه شي مشكل ولا شي حاجه ما تراقب فيه. الوغ من ناحيه لي زاليرت دونك هنايا عندي ان بوب اب تيطلع اوتوماتيكمون في لو ديماراج ديال لو لوجيسيال تيعطيني لي زاليرت ديال لي ستوك مينيموم ديال لي برودوي اللي وصلوا ستوك مينيموم وديال لي شيك اللي خصهم يتدفعوا. دونك اوتوماتيكمون داك الشيك خصو يتدفع باغ اكزومبل لو 15 فاش غادي نحل لو لوجيسيال لو 15 اوتوماتيكمون غادي يطلع سوفي جوست دو كليكي دوسو وتيصيفطنا ديريكتومون لا كونتيتي لي برودوي اللي خصهم اللي وصلوا لا كونتيتي مينيموم ديالهم. دونك ها هو هذا لو كونتيتي مينيموم اللي دايرين فيه هو 18 ودابا لا كونتيتي توتال اللي عندنا هو 8. دونك طلع لنا في لي زاليرت ديال كونتيتي مينيموم. الوغ من ناحيه لو ريغلومون كريدي دونك لي كليون تيمكن لكم تحطوا لهم ان كريدي. بحال دابا مراد تيمكن لي يمشي في لا جيستيون ديال الكريدي ديالو يمكن لي نحط له الفلوس بحال انه ان كليون في البنكه. دونك بحال دابا هاد لوبسيون هادي تتصلح باغ اكزومبل تيدوز واحد تيقول لك انا بغيت نحط 2000 درهم وفاش يدوز فلان عطيو له عفاك السلعه اللي بغا وقطعوها عليا من ديك 2000 درهم اللي حطيتها لكم. دونك انا دابا غادي ندير ان اكزومبل. دونك لو كليون مراد اي كريديتور دو 2000 درهم غادي نمشي لاكاس. دونك جا عنده صيفط شي واحد باش يتقدى له شي حاجه. دونك شرا دو كاسرول فاش جا يخلص قال لكم الله يخليكم راه غتقطعوا من لو كونت كليون ديال مراد. دونك اوتوماتيكمون دوز 480 من لو كونت كليون ديال مراد. فوالا دونك غادي نعزل مراد شوزير كليون اوكي. دونك هاد لو مونطون اللي تقطع ديال 480 درهم الا مشينا نراقبوه في لو كونت ديال مراد غادي نلقاو بانه تقطعت 480 درهم وها شحال مازال له في لو كونت كريديتور. دونك هاد لا بارتي هادي تخدم بحال لو سيستيم ديال البنكه وكاين لا جيستيون دو كريدي نورمال سيتادير الا مشى تا لو كليون بغيتي تبدا دير معاه الكريديات يمكن لك تخدم معاه بالطريقه اللي هي تراديسيونيل. وهنا تيبان لك شنو اللي خدا بالكريدي وشنو اللي تخلص وشكون اللي مازال ما تخلصش.
الوغ عندنا واحد لابارتي اللي هي طابلو دو بور تعطينا واحد لو ريكاب ديال لو موا اون كور اللي تعطينا فيه بحال البورصه لي فونت دو جور ديما تتقارنهم مع البارح. دونك هذا النهار هذا صورنا على البارح زائد 9869 درهم فاصله 60 دونك تتكون فلاش بالخضر. هاد لا سيمين دونك اي بارتي هنايا تقدر تقارن مع لا سيمين اللي فاتت باش انت تشوف ليفولوسيون ديال البيع والشراء ديالك كي غادا بهذا لو طابلو دو بور. دونك هنا تشوف لي فونت كاس فين واصلين، لي فونت ا كريدي اللي فين واصلين، لي ميور فونت، لي ميور فوندور اي لي مود دو بايمون اللي دازو ديال هاد لو موا ديال افريل 2017. الوغ هنا كي تلاحظوا معايا عندنا في كل بارتي دي زانفورماسيون تيقول لك باغ اكزومبل لو شيفر دافير ديالك فين واصل، شحال vous avez édité pour l'année de facture، le crédit client فين واصل، les achats produits شحال دي زاشا درتي هاد l'année en cours، شحال bon de réception، le crédit fournisseur فين واصل، la gestion de stock شحال عندك في le stock actuel، l'inventaire شحال تدار sur combien de produits، la gestion de dépôt يمكن لي هنايا transférer les produits من dépôt لديبو إلا بغيت نعمر المغازان من dépôt. Au niveau des produits et catégories l'impression des codes à barres مهمة جدا حتى هي من حيث انه متين سوفتوير تعطيكم الامتياز انكم ما تشريوش لامبريمونت زيبرا ولا لي زامبريمونت ا كود بار اللي تيكون الثمن ديالهم واصل ما بين 3500 ل 5000 درهم. دونك هنا باغ اكزومبل انا غادي نوريكم يمكن لكم تعزلوا باغ اكزومبل لامبريسيون ديال هذا الارتيكل هذا بغيت نامبريمي منه 80 كود بار. اوكي غادي نامبريميه في اون فوي نورمال اللي تتكون هي اوتوكولونت تيديروا لي باكي ديال لي فوي نورمال ما بين 150 و 180 درهم. وبهذا الاستعمال ديال هاد امبريسيون فوي نورمال تتربحوا بزاف ديال الفلوس. دونك هنا اوتوماتيكمون هي تتبداو ديكوليو داك لو بابي في ديك لو بابي اوتوكولون A4 وتتامبريميوه في امبريمونت عاديه لازير ولا جيدون ما كاين حتى شي مشكل. و لافونتاج ديال هذه انه لو كود بار ما تيتمحاش على 3 موا من حيث لي زامبريمونت تيرميك ديال لي كود بار خصكم تعرفوا انه لي تيكي تيتافاساو على 3 شهور. واللي بغى رغم ذلك يستعمل اون امبريمونت تيرميك تيمكن له يامبريميها من هذه البوطونه هذه باش تخرج اون امبريمونت تيرميك نورمال imprimante à code à barre بالغولو. Donc هنايا في les paramètres généraux في les imprimantes il suffit juste de notifier l'imprimante code à barre اللي عندكم في l'ordinateur باش تimprime. Voilà. Bien sûr, le logiciel, c'est gérer tout ce qui est afficheur, tout ce qui est imprimante USB, logo, ticket USB, l'imprimante COM. L'imprimante COM, ça t'utilise le driver, c'est-à-dire impression directe, le mode de travail, ou je pourrais travailler avec stock ou sans stock, le nom de dépôt par défaut, la vente. دونك يمكن تبدا تجونغلي ما بيناتهم. دونك كي تلاحظوا معايا في هذه لا بروميير فيديو حاولنا ندير لكم اون بريزونطاسيون اون دياغونال بلا ما ندخلوا بزاف في الديتاي. نتمنى انكم شفتوا با مال دوبسيون. دونك مازالين بزاف ديال لي شوز افوار ولكن اللي ماشي نقولوا مهمين بزاف اللي تنشوفوهم في لا فورماسيون فينال ديال اللوجيسيال مع لو ريفوندور ديالكم ان شاء الله. فوالا دونك نتمنى لكم نهاركم مبروك و ا تري بيانتو ان شاء الله. السلام عليكم.